للجامعة، الجامعة الحلوة. شوفوا مين اجا. ليش زعلانة؟ اني عاملة دايت. شو هاد؟ وقته الدايت كل ما تجي شو هاد؟ بس رغدة انت كل ما تجي تقولي عندك عاملة دايت، بس بحياتي ما شفتك يعني مكملة فيها. على فكرة سارة انا نحفانة، okay؟ قد ايه؟ نص كيلو هلا قولي لي. 40 40 ملي جرام. عم تطبخ حبيبي؟ شو عم بطبخ؟ هاي صرصورة. فكرتك حتى تستلميني على كيف عم باكل. ايه guys، ليه عم تاكل chips؟ I don't يعني I don't هي عم understand. تملح قبل عشان ما اوسخ ايدي. oh my God، نحن الناس مثل هيك ما بدنا اياهم. جايب الناس الغلط صراحة. كثير غلط. طب ها لك زياد خلص. هي الناس الصح هون. عن جد. لا وين الشوكولا اللي مخبيها زياد؟ ليك ليك، هي لإلي، ايدك عنها، هي لإلي هي. دايما بيجيب extra. انا لي امسكي لي المعلقة لانه بده ينزل فيها لحاله هديك. دايما بيجيب extra شوكولا رغدة عشان صراحة ياكلها رح لهيك تاكلي من هذا بمعلقه. الشي كيف لازم. يعني؟ بس لا والله هي الاكلة عن جد ظريفة. هي الاكلة. يسلم هالايدين ابو الزود. الله يسلمك. وينه؟ This is custard inside، صح؟ ايه. مستحيل مستحيل. سارة. لازم لازم خلاص؟ لازم. لا هاي البسكوت. بسكوت؟ هذه المكسرات. okay، هذا عادي بالدايت؟ طبعا الشباب جوا. انت عرفت تاخذ ال audience الصح. خالصين راحوا فيها تفضلي. بالنضاره.